عليكم مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو بروميير فيديو على لا تاكس سو لا فالور اجوتي. يعني من بعد ما درنا واحد لو سونداج واش غنخدمو ليير ولا نخدمو لا تي في ا اون بروميير بوزيسيون. يعني البلوبار اكثر من 50% بغاو نديرو لا تي في ا. يعني ان شاء الله غادي نخدمو لا تي في ا ابخي مورا لا تي في ا ان شاء الله غادي يكون ديريكتومون ليير بالنسبه للناس اللي انتريسي ان شاء الله بليير. يعني نورمالمون ندوزو لا تروازيام تيتر اللي هو لا تاكس سو لا فالور اجوتي. بالنسبه للناس اللي باغي يقراو ويابروفونديو مزيان لا ليكتور، راه قلنا انا لي زارتيكل اللي كيتريتيو لا تاكس سو لا فالور اجوتي كاينين من 87 حتى ل 125 لي نيميرو ديال لي زارتيكل في الكود جينيرال دي زامبو ديال 2020. يعني الا بغيتي تقرا اون بلوس، يعني حيت كاين بزاف ديال لي ديتاي ما غاديش يكونوا في لي فيديو. يعني بالنسبه للا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون على لو شون دابليكاسيون و لي كاركتيرستيك ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي. يعني اول حاجه نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال لا تي في ا، ابري غادي نهضروا كاين دايما في بروميير شابيتر كيكون هو لو شون دابليكاسيون، يعني شنو هما الناس اللي هما اسوجيتي لهاد لامبو والناس اللي هما اكزونري والناس اللي هما اور شون دابليكاسيون ديال لا تي في ا. بالنسبه لي زارتيكل اللي كيتريتيو لي زيليمون اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في هاد لا فيديو، كاين من لارتيكل 87 اللي هو ديفينيسيون ديال لا تي في ا، 88 برانسيب ديال لا تيريتورياليتي اللي شفناها ديجا. هاد لا بارتي ماشي نشوفوها حيت ديجا شفناها في الياس نفس البرانسيب. ابخي كاين لارتيكل ديال اللي كيهضر على لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، ابخي لي زوبيراسيون امبوزابل بار اوبسيون، après les exonérations sans droit d'édiction, exonération avec droit d'édiction, يعني من l'article 90, 11, 12, 93, conditions d'exonération et 94 régime suspensif. بالنسبة للريجيم سسبونسيف ما غاديش نشوفو في هاد لا فيديو، سوا بغيتو الا كنتو انتريسي بهاد لو ريجيم تفهمو نديروه في لا فيديو الجاي ان شاء الله، ولا نهضروا عليه ان شاء الله في اللايف في الاخر. اول حاجه نبداو بها هما لي كاركتيرستيك ديال لا تي في. ديجا لا تي في واحد لامبو اللي هو ان بو ريسون، يعني ماشي قديم بزاف، 85. 85 نقدروا نقولوا قديم ولكن ماشي شي حاجه اللي اونسيان بزاف، يعني موين. جا باش يرومبلاسي لينا لو سيستيم دو تاكساسيون دو شيفر دافير اللي كان فيه جوج ديال لي زامبو. كاين لامبو سور لي برودوي وكان لامبو سور لي سيرفيس. يعني جات لا تي في باش ترومبلاسي لنا هاد جوج ديال لي زامبو. اي بارمي لي كاركتيرستيك ديال لا تي في البرينسيبال كاركتير ديال لا تي في هو انه واحد لامبو انديريكت، واحد لامبو انديريكت، وهو كذلك واحد لامبو لي كالكولي سور لا باز دو لا فالور اجوتي كريي بار لانتربريز. باش نفهمو مزيان هاد لا بارتي غادي نشوفو هاد ليكزامبل. عندنا واحد لانتربريز ا ولا لا سوسيتي اكس. هاد لانتربريز اكس كتشري سلعه من عند واحد لو فورنيسور، هذا هو الفورنيسور ديال لا سوسيتي اللي عندنا اكس. كيكونوا بيناتهم دي ترانزاكسيون، يعني تكون واحد لا ترانزاكسيون كوميرسيال وتكون عندي واحد لا ترانزاكسيون فينانسيير. يعني بالنسبه للترانزاكسيون كوميرسيال هو تكون عباره عن سلعه تكون من طرف لو فورنيسور لا سوسيتي. ابخي لا سوسيتي اكيد يخلصها تخلص هاد السلعه. لنفترض ان لو بري ديال هاد المارشانديز اور تاكس هو 20 درهم، لو بري اور تاكس هو 20 درهم، ولنفترض ان لو طو دو تي في هو 10%، 10%. يعني على هاد 20 درهم غتخلص عليها اون بلوس واحد 2 دراهم ديال تي في. يعني 20 درهم فوق 10% هي 2 دراهم، يعني تقام عليها هاد السلعه ب 22 درهم. 22 درهم نخلصوها لو فورنيسور ديالنا. غنجي انا ككونسوماتور فينال، اخر واحد غادي يكونسومي، خصني نشري السلعه. يعني لا سوسيتي غتليفري ليا السلعه، ولا نمشي انا لا سوسيتي وغادي نشري السلعه كيف ما كان الحال. المهم انا غادي نشري السلعه، ولنفترض ان لو بري ديال هاد السلعه هو 50 درهم، وقلنا ان لو طو ابليكي على هاد لا مارشانديز هو 10%. يعني 50 درهم فوق 10% تعطيني 5 دراهم. يعني عوض ما نخلص انا 50 درهم غنخلص 55 درهم. ولكن انا اللي كنكون كنخلص واحد البرودوي ملي كنشري في الحانوت ولا سميتو ما كيهضرش ليا اور تاكس ولا دي تي سي، كيولي لو بري هو 55 درهم كنخلص. حيت كاين واحد الكيسيون كطرحوا على البلوبار ديال لي زيتيديون، كتقول لي واش انت كتخلص لامبو
كيقول لك لا لو كيخلص الوالد. راه اي واحد اي سيتوانيان في المغرب كيخلص لامبو، يعني غير اون فوا كتفيق الصباح كتخرج مثلا كتشري فرماج راه فيه تيفيا، كتشري اتاي راه فيه تيفيا. يعني كلشي لي برودوي اللي كتشريهم كامل في الحاجه باغ اكزومبل راه فيهم تيفيا. خلي عليك لي زوطا برودوي اللي كتستعملهم، التليفون، التلفازه، كلشي، الماء، الضو، هادشي كامل فيه كامل تيفيا. يعني ملي نمشي انا للحانوت كنشري هاد البرودوي ب50 درهم، مول الحانوت كيابليكي عليه واحد التيفيا ديال 10%، يعني 5 دراهم. يعني عاود انا من نشري هاد البرودوي ب50 درهم كنشري ب55 درهم. صافي، هاد 55 درهم انا كنعطيها لا سوسيتي. دابا نمشيو نحسبوها حنايا الريزولطا ديال هاد لا سوسيتي ابار لا تيفيا. انا اللي كنخلص هاد لا تيفيا كنتسمى غودفابل غيال، حيت انا اللي كنخلص التيفيا من جيبي، غودفابل غيال. ابخي نشوفو شنو كتسمى لانتربريز. الا حسبنا لو ريزولطا ديال لانتربريز شحال تعطينا نورمالمون ابار تيفيا، حيت تيفيا ماشي برودوي ماشي شارج بالنسبه للانتربريز، هي كتجمع تيفيا باش تعطيها لو تريزور بوبليك. ان بعت سلعه ب50 درهم شراتها ب20 درهم، غتبقى ليها 30 درهم، 30 درهم ديال البينيفيس. ونيفو ديال لي تيفيا شدات دار تيفيا كوليكتي 5 دراهم هي اللي جمعتها من هاد لو غودوفابل غيال، وعطات تيفيا ديال 2 دراهم للفورنيسور ديالها، كتبقى ليها هي 3 دراهم، 3 دراهم. وحيت قلنا هنا ان لا تيفيا واحد لامبو على لا فالور اجوتي، الا خدينا لا فالور اجوتي اللي هي 30 درهم اللي ربحتها فوا لو طو ديال لا تيفيا اللي هو 10%، غنطيحو في نفس الرقم اللي هو 3. يعني هاد 3 دراهم خاصها تعطيها لو تريزور بوبليك. هنا كتسمى لا سوسيتي غودوفابل ليغال، حيت هي انترميديير ما بين هاد اللي كيخلص لامبو ايفيكتيفمون اللي هو لو غودوفابل ريال، كيعطيها لو غودوفابل ليغال، اللي هاد لو غودوفابل ليغال غادي يفيرسيها لو تريزور بوبليك. يعني ديك 3 دراهم اللي كتشيط ليه كيخلصها للدار، الضريبه ولا لو تريزور بوبليك دو رويوم. سا مارش. ابخي pour le troisième caractère ديال لا تيفيا هو واحد لامبو اوبجيكتيف. علاش كنسميوه امبو اوبجيكتيف؟ حيت هاد البرودوي هذا اكس ولا ايكغيك اون فوا كيكون امبوزابل على التيفيا، سوا كيبيعو بيرسون فيزيك، سوا كيبيعو بيرسون مورال، سوا كيف ما كان هذاك اللي كيبيعو كيبقى هاد لامبو هاد البرودوي امبوزابل. ما كنشوفوش شكون اللي كيبيعو. العكس ديال لامبو سور لي سوسيتي. لامبو سور لي سوسيتي مثلا كنقولوا ان لامبو كيكون امبوزابل بالنسبه لي سوسيتي مثلا صار. هنا لا، هاد البرودوي سوا تبيعو صار، سوا يبيعو بيرسون فيزيك، سوا تبيعو سوسيتي ان نوم كوليكتيف، راه فيه تيفيا. سا مارش. ابخي بالنسبه لكاتريام كاركتير هو الميكانيزم سبيسيفيك ديال التيفيا. عندنا واحد الميكانيزم سبيسيفيك بارابور لي زامبو كاملين. كتعرفوا ان هاد جوج ديال لي ريجيم اللي كاينين ابار لي في جينيراتور، يعني كاين ريجيم مونسيال وكاين ريجيم تريمستريال. ريجيم مونسيال يعني ان كل شهر كنحسبوا لا تيفيا ديديكتيبل وكنحسبوا تيفيا ريكوبيرابل وكنديروا لا ديفيرونس وكنفيرسيوها ليطا. هذاك لو ميكانيزم ديال هاد التيفيا راه واحد الميكانيزم دو تريتمون سبيسيفيك بوحدها كاين غير في التيفيا. سا مارش. ابخي بور لا ديرنيير كاركتيرستيك هو ان لا تيفيا ما عندهاش لانفلونس على لو ريزولطا دو لانتربريز، ما عندهاش تاثير على الريزولطا ديال لانتربريز. علاش معنى لو ريزولطا ديال لانتربريز؟ سوا واخا نحيدو كاع هاد التيفيا هادي نحيدوها غتبقى لو بينيفيس ديالها 30 درهم، حيت التيفيا بالنسبه للانتربريز ماشي برودوي ماشي شارج. وباش تعرفوا هادشي خاصكم تعرفوا لا كونطابيليزاسيون دو لا تيفيا. بالنسبه لا تيفيا كت ريكوبيرابل كتسيزا في لي كونط ديال كلاس 3، كتسيزا في لي كونط 34 55. وبالنسبه للتيفيا فاكتوري كتسيزا في لو كونط ديال كلاس 4 اللي هو 44 55. يعني ما كتكونش لا في لا كلاس 7 ولا في لا كلاس 7 ولا لا كلاس وي 6. يعني كتكون في لي كونط ديال البيلون، يعني ما عندهاش لامباكت على لو ريزولطا ديال لانتربريز. والحاجه اللي تعقلوا عليها ان لانتربريز كتسمى كذلك غودوفابل ليغال، وان لو كونسوماتور فينال هو اللي كيتسمى لو غودوفابل ريال. دابا ندوزو لو شون دابليكاسيون ديال لا تيفيا. عندها 4 ديال لي كاتيجوري. كاين لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، يعني داك البرودوي كيكون امبوزابل 100% لا تيفيا، وهنا بحال هاد لوكا اللي شفنا. ابخي كاين لوكا اللي هما اكزونري، يعني الناس اللي هما نورمالمون اوبليغاتوارمون امبوزابل ولكن الدوله كتعطيهم واحد الاعفاء معفيين.
معفيين في هذا الوقت، يعني يقدر يخرج واحد الوقت فينونس وما يبقاوش معفيين حاليا. ليكزونيراسيون، وهاد ليكزونيراسيون كاين فيه جوج ديال لي كاتيجوري. كاين اكزونيراسيون سون دروا ا ديديكسيون، وكاين اكزونيراسيون افيك دروا ا ديديكسيون. ملي كنقول لك انت اكزونيري يعني كتبيع داك البرودوي، كتبيعو بلا تي في، كتبيعو بلا تي في، كتبيعو اور تاكس، كتبيعو بالمونطو اور تاكس. اول اكزونيراسيون اللي هي سون دروا ديديكسيون، يعني انت واخا نورمالمون هنايا واخا كتخلص تي في على لي زاشا ما كيكونش عندك الحق تريكوبيري والو، كتريكوبيري زيرو. وهنا تي في كتكون نورمالمون، ديزولي هنا ماشي دروا، تي في كتكون زيرو تمر. دوزيام كا هو انك كتبيع بلا تي في، وكاين يكون عندك لو دروا افيك لو دروا دو ديديكسيون دو لا تي في على لي زاشا. ديك جوج دراهم اللي خلصيها الفورنيسور عندك الحق ترجعها. يعني عندك هنا موان دو، هاد موان دو كتسالها الدوله، من بعد كتطلب واحد دوموند دو رومبورسمون والدوله كتعطيك الفلوس ديالك. لو كاتريام اوبيراسيون ولا ريجيم هو اجوستيمون بار اوبسيون، يعني انت كتكون نورمالمون معفي، ولكن انت اللي كتختار انك تولي امبوزابل. يعني انت مثلا كاين هنايا ولكن بغيتي تولي امبوزابل كتطلب لوبسيون، وهنا كتولي بحال لو كا ديال اوبليغاتوارمون امبوزابل. وكاين اخر سميتو هو لي زوبيراسيون اور شون دابليكاسيون. هنا نورمالمون ما كاينش كاع تي في، هنا جامي ما فيهاش لا تي في لا والو. هادي نورمالمون دات لها كوبي وما خاصها نورمالمون هنا تي في زيرو، ما كاين لا تي في ريكوبيرابل لا تي في فاكتوري، كتكون عندك تي في زيرو في لو كاتريام. دابا نشوفو كل وحده. كاين عندنا لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل، هادو فيهم 5. عندي لي بيان موبل، يعني اي حاجه كتحرك بيان موبل. هاد لي بيان موبل سون لي فوند et les livraisons réalisées par les entreprises commerciales. Les entreprises commerciales شنو كيبيعوا لي مارشانديز. ولي entreprises industrielles شنو كيبيعوا لي برودوي فيني. تمام. هاد لي برودوي فيني ديال لي انتربريز اندستريال ولا لي مارشانديز ديال لي انتربريز كوميرسيال كيكونوا دي برودوي اللي هما امبوزابل على التي في. لي فوند رياليزي بار لي غروسيست، يعني المبيعات اللي كيبيعوا لي غروسيست ديال السلعه اللي كيبيعوا اون غرو. لي فوند رياليزي بار لي كوميرسيون ديتايون اللي عندهم لو شيفر دافير سوبيريور ا 2 مليون ديال الدرهم، هادو كذلك كيكونوا امبوزابل. وكاينين لي فوند رياليزي بار لي بيتيت producteurs et les petites prestataires du service اللي عندهم لو شيفر دافير قل من نص مليون ديال الدرهم. سامارش. بالنسبه للوبيراسيون الثانيه اللي هما لي بيان ايموبل، هادو لي بيان اللي ما كيتحركوش ايموبل، فيهم لي زوبيراسيون دو لوتيسمون. لي زوبيراسيون دو لوتيسمون هما التجزئات، يعني ملي كنشدو واحد الارض كنجزئوها، كيكون فيها الطرقان، كندخلو فيها المكانه ديال الضوء، المكانه ديال الماء، هادي كتسمى تجزئه، كيكونوا امبوزابل. ملي كنساويو الجزئه كنجي كنديرو لا كونستركسيون. لا كونستركسيون تاعي داخله في واحد لوبيراسيون اللي هي امبوزابل. و لا بروموسيون ايموبيليير كذلك. ثالث اوبيراسيون اللي هي لا ليفريزون ا سوا ميم. لا ليفريزون ا سوا ميم هي واحد لوبيراسيون اللي فيها لانتربريز رياليز pour ses propres besoins en utilisant ses propres moyens. يعني كتصاوب شي حاجه لراسها وكتستعمل لي ماتيريال ديالها. مثلا انا محتاج واحد لوزين، كنبنيه انا راسي، كنشري السلعه وكنبني لوزين. هاد لوزين اللي بنيتو بحال صوبت واحد البرودوي فيني اللي خاصني نبيعو، ولكن كنبيعو لراسي بحال كنبيعو لراسي وكنخلص عليه. كتكون فيه تي في فاكتوري، كتكون كتريكوبيري تي في على لي زاشا ديالك، ولا ديفيرونس كتفيرسيه ليطا. هنا رابع حاجه اللي هما لي بريستاسيون دو سيرفيس. يعني لي بريستاسيون دو سيرفيس هما امبوزابل على التي في، فيهم ترونسبور، فيهم لا بانك، لاسورانس، بروفيسيون ليبرال، لوكاسيون. غير هنا لا لوكاسيون خاص تكون لا لوكاسيون اوزاج بروفيسيونيل، ولا لا لوكاسيون اللي هي موبلي، يعني نبيع شي مثلا نقدر نكري ابارطومون ولكن مفرشه. ملي كتكون مفرشه كتكون امبوزابل على التي في. ملي كتكون نو يعني خاويه ما كتكونش فيها التي في. ليبيرجمون les hôtels, les opérations d'installation, de réparation et de pose, هادو كاملين دي بريستاسيون سيرفيس اللي هما امبوزابل. اخر حاجه اللي هما لي فوند دي بيان دوكازيون. انا كسوسيتي مثلا شريت واحد الحاجه، شريت واحد بيسي بورطابل، خدمنا به واحد لا بيريود، بغينا نبيعوه اوكازيون يعني مستعمل. هاد لي بيان دوكازيون ملي كنبيعهم ابارتير من لوا 2013
حتى هما كذلك يكونوا امبوزابل على تي في. بحال كتبيع واحد المارشانديز ولا واحد البرودوي فيني كيكون امبوزابل على تي في. دابا ندوزو لي زيكزونيراسيون. قلنا ليكزونيراسيون هو واحد لوبيراسيون اللي هي نورمالمون كاينه في لو شون دابليكاسيون، ولكن بما ان عندها واحد كونسيديراسيون سوسيال ولا ايكونوميك ولا كولتوريل كنعفيوها من الضريبه. راه هي نورمالمون امبوزابل، ولكن الدوله الحاليه عفاتها من هاد الضريبه حاليا. يعني هنا واحد الوقت لو فينونس 2022 ولا 3 ولا 24 ولا تقدر تولي امبوزابل، ولكن دابا معفيين. هادو اللي معفيين فيهم جوج ديال لي كاتيجوري. قلنا كيف فيهم لي زوبيراسيون اكزونيراسيون دروا دو ديديكسيون، وكاين لي زوبيراسيون اللي هما اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون. ملي كنقولوا سون دروا ديديكسيون انا لو رودوفابل كيبيع بلا تي في كما قلت لكم، وما عندوش الحق يرجع تي في على لي زاشا اللي دار. ليكزومبل برينسيبال اللي هما لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، اللي هما فيهم فرينه، فيهم اللحم، فيهم الدقيق، فيهم الزيت. هادو لي برودوي كاملين دو بروميير نيسيسيتي ما فيهمش تي في. وباش تعرف لي برودوي كاملين ادخل غير الكود جينيرال دي زامبو، تمشي لارتيكل 91 غتلقاه في لاباج 139، تلقى تما اكزونيراسيون سون دروا ديديكسيون. غتلقى بزاف ديال لوبيراسيون عرام، تلقى الحمام، تلقى لي دوش بوبليك، تلقى لي بواسون، بزاف ديال لي برودوي اللي هما اكزونيري سون دروا ديديكسيون. تلقى تما واحد العريس كبيره طلع عليها، ما تحاولش تعقل على كلشي، غطل يكون عندك فكره وصافي. ابخي كاين لي زوبيراسيون اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون. قلنا هادو ان لو رودوفابل كيبيع بلا تي في، وكيكون عنده الحق يريكوبيري تي في على لي زاشا ديالو. ليكزومبل برينسيبال حتى هو اللي هو ليكسبورطاسيون. علاش ليكسبورطاسيون كنقولوا ليه انت اكزونري؟ حيت نورمالمون مثلا حنا نبيعوا واحد البرودوي ليكسبور لفرنسا، حنا الا بعنا في المغرب ابليكينا عليه تي في، يعني يكون مثلا عندي واحد البرودوي كيساوي 100 درهم، ابليكيت عليه تي في ولا مونطو تي تي سي ديالو هو 120 درهم، اوصل لفرنسا يعاودوا ابليكيو عليه تي في في الادوان، يعني داك البرودوي يولي في الاخر كيساوي واحد 150 ولا 160 درهم. الوغ نفس البرودوي في فرنسا يقدر يتباع برخيص، يعني ما غاديش تكون عندنا لا كومبيتيسيون في لو مارشي انترناسيونال. يعني داكشي علاش هاد ليكسبورت لي زيليمون ولا لي برودوي ولا لي مارشانديز اللي كنديروهم في ليكسبور كيكونوا اكزونيري من لا تي في، باش نشجعوا سميتو لو مارشي ناسيونال في الانترناسيونال. زعما يعني قلنا في هاد لوبيراسيون ان لو رودوفابل كيبيع بلا تي في، وكيكون عنده لو دروا يريكوبيري تي في على لي زاشا اللي دار. زعما ندوزو لا تروازيام اليمون اللي هما الناس اللي هما امبوزابل باغ اوبسيون. هادو اللي امبوزابل باغ اوبسيون هما كذلك نورمالمون الناس اللي هما اكزونري، الناس اللي هما معفيين. هادو اللي يلاه شفناهم، هادو اللي معفيين نورمالمون كيجيو كيختاروا لوبسيون، كيقولوا ودي حنا بغينا نخلصوا لا تي في. باغ اكزومبل الناس اللي كيديروا ليكسبور، الناس اللي فوند رياليزي با لي كوميرسيون ديتايور اللي عندهم شيفر دافير انفيريور من 2 مليون ديال الدرهم. يعني حيت قلنا اللي عندهم سوبيريور راه كيكونوا امبوزابل اوبليغاتوارمون، اللي عندهم قل راه معفيين، ولكن يقدروا يختاروا لوبسيون. كان لي فوند رياليزي با لي بوجيت بروديكتور اي بريستاتير دو سيرفيس شيفر دافير انفيريور من قل نص مليون ديال الدرهم مغربيه، هادو كيختاروا لوبسيون. كاين شحال ديال لي ميساج كيوصلنا كيقول لي ودي علاش هادو نورمالمون معفيين وبغاو يفرضوا الضريبه على راسهم. علاش؟ نعطيكم باغ اكزومبل ليكزومبل ديال ليكسبورطاسيون. انا كندير ليكسبورطاسيون ياك، كنبيع على برا، كنونكيسي وكنريكوبيري انا تي في على داكشي اللي عندي. فين كتكون في كريدي دو تي في، راه ما كنتش الدوله ما كتعطينيش الفلوس ديالك، كتبقى في كريدي دو تي في. هذاك الكريدي تي في كيبقى كيتكومولا، كيتجمع مع المده، كيبقى كيتجمع حتى كتوصل لواحد الليميت عاد كتطلب لا دوموند. انا كسوسيتي كيخلق ليا داكشي واحد المشكل في لو بوزوان دو فون رولمون، حيت لو بوزوان دو فون رولمون كيكون عندي واحد الكريدي اللي كنتسنى نترومبورسا فيه، ولكن باقي ما كاينش. كنقول لك انا اللهم انا نخلص لا تي في، يعني نفاكتوري اونكيسي لا تي في ديالي من عند الكليان، ونريكوبيري من على التي في ديال لي فورنيسور، وتبقى عندي واحد البوزوان دو فون رولمون غادي معايا. يعني ليكيديتي كاينه في لا سوسيتي، حيت
لا تيفيا هو واحد ليليمون اللي ما كيلعبش على لو ريزولتا، ولكن كيلعب على لا تريزوري ديال لا سوسيتي. يعني دابا كتقراو نورمالمون البلوبار اللي كنتي كتقرا في لي 5 اوبسيون جيستيون، يعني كتكون كتقرا الموديل ديال جيستيون فينونسيير. فيه واحد سميتو ديال لا جيستيون دو تريزوري. كما قلت لكم حاول تقلبوا باش تفهموا هاد العلاقه هادي، حيت قلت لكم تي في ما كتامباكتيش لو ريزولتا، ولكن كتامباكتي لا تريزوريري ديال لا سوسيتي. داكشي علاش هذاك اللي كيدير ليكسبور كيختار لوبسيون. سامر هذا من بين الحوايج اللي كيخليو لا سوسيتي انهم يديروا لوبسيون الوغ كو هما نورمالمون اكزونيري. اخر واحد اللي هو لي زوبيراسيون اور شون دابليكاسيون، هادو ما داخلينش كاع في الشون دابليكاسيون ديال التي في. في المغرب كاينين جوج سون اكسكلو دو شون دابليكاسيون دو لا تي في. كاين لي زوبيراسيون اغريكول، يعني اي حاجه داخله في الفلاحه راه ما فيهاش تي في، ما فيهاش الحس ديال التي في. يعني تفاح، اي حاجه، اي خضره، اي حاجه كيف ما تخيلتيها كاينه في الفلاحه راه ما فيهاش تي في، ولكن خاص تبقى في ليطا بروت. عطيكم باغ اكزومبل الليمون، ملي كتباع الليمونه ملي كتباع كتكون ما فيهاش تي في، ولكن الا شريت داك الليمون وعصرته وصوبت فيه عصير، داك العصير اللي بعتو كيكون فيه تي في. تمام. شريت مثلا واحد لافوكا ملي كتكون باقي سميتو ملي كتكون باقي بروت كتكون اور شون دابليكاسيون، ولكن اون فوا كنساوب بها شي برودوي اخر كتولي امبوزابل. يعني اون فوا داكشي ديال لاغريكولتور باقي في ليطا بروت راه ما داخلاش فيه تي في. ثاني حاجه هما لي زوبيراسيون سيفيل. اشنو هما هاد لي زوبيراسيون سيفيل؟ لي زوبيراسيون هنايا دابا ما درت لكم 4 بوين هادو. بالنسبه لي زوبيراسيون سيفيل اشنو كاين فيها؟ كاين لي لوكاسيون نو. اشنو هما لي لوكاسيون نو؟ هو كنكري واحد التيران خاوي، ولا كنكري واحد لابارطومون، ولا واحد كيف ما كان واحد اللوكال اللي هو نو خاوي ما مفرش نو موبلي. اللي كيكون ما مفرش كيكون اور شون دابليكاسيون. يعني انت ملي كتمشي وكتكري واحد الدار كتكريها خاويه، كتمشي كتكري دار ما فيها والو ما كيكونش فيها تي في. ولكن الا كريتي دار وديك الدار كانت موبلي كانت مفرشه راه كيكون فيها نورمالمون تي في. سيسيون دو فون دو كوميرس حتى هي واحد لوبيراسيون اللي هي سيفيل ما داخلاش فيها تي في. لا سيسيون يعني البيع ديال فون دو كوميرس ما فيهاش تي في، ولكن لو لوي لا لوكاسيون ديال فون دو كوميرس راه فيها تي في. عندك نورمالمون هادو اللي حطيت هنايا من بين لي زوبيراسيون. سيسيون ديال لو دروا دوطر، يعني انا مثلا صوبت واحد لي حاجه كتاب، ولا داك الكتاب كيكون في لو دروا ديالي، الا بعت داك لو دروا كيولي واحد لوبيراسيون اللي هي اور شون دابليكاسيون ما فيهاش تي في. سامارش. كنتمنى انكم فهمتوا هاد لي زيليمون هادو، يعني غنكونوا دابا ساينا لو شون دابليكاسيون دو لا تي في. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشوفوا لو ريغل داسييت، يعني كيفاش تحسبوا لا باز امبوزابل دو لا تي في. في لا ديسكريبسيون لتحت غتلقاو واحد ليكزرسيس سامبل بسيط ديال هاد الشابتر الاول، غتلقاو في السيت ديال حنا معاك، نحط لكم اللين تحت في لا ديسكريبسيون. دخلوا وشوفوا ليكزرسيس، تلقاو ليكزرسيس ومن بعد تلقاو من تحت منه الكوريكسيون ديالو. بون كوراج والله يعاونكم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.